عيش ولدي. يدك في l'hors-jeu يظهر لي توا. يا مجرمه. الحمد لله فكرتني عندك ام وجيت نطل عليك. سليموني اجرو. سامحني، عندي شوية مشاكل في الدار. عزيز روحك شوي. انت تعاني في هم اكبر منك. سامحني يا بنتي، سامحني. يحيى ما عادش نعرفه، ذاك علاش عيطت لكم انتم الاثنين. ثم حاجة بيناتكم ولا كيف حاجه؟ شبيك؟ بس نزلت معاك، انا نحكي معاك. تتكلم، فما حاجة بيناتكم ولا؟ شميسو، ça va؟ Et toi؟ الحمد لله، ادخل ادخل. عليك بابا يجي. بابا، ليليا صاحبتي بابا. عسلامة سي عبد العزيز. عسلامة. شمس ديما تحكي عليك. Elle est fière de vous زادا. نتشرفوا. عايشك. مرحبا. بابا، انا في البيت احنا باهي. سما. يخرج بيك لتوا ما حضرش روحك. مازلت ما قلتش بابا. عليه؟ نعرفش، مازلت نخمم. زينة شمس، ما نتعبيش، هي سهلة. شنو هي سهرية باش تمشي تبدل الجو وتتعرف على العبيد. قديكش جينيا. لي مش حكاية جينيا، ما نعرفش ترى كيفاش نحس في روحي. شو c'est très simple، امشي انت، كان عجبك الجو اقعد، كان ما عجبكش روح. C'est bon هكا؟ باهي، نهز دوي بابا ونحكي معاه. باباي، راني جبت لك دواك. عاش بنتي. هذه حربوشتك. باش في باباتي. ايش فيك؟ بابا، ميسالش نخرج نسهر مع ليليا؟ وين؟ في وطية واحدة صاحبتنا. وانت مستاذنة؟ اي bien sûr. شبيني سمعت كان توا انا. ما كنتش ماشي، قلت باش ناخذ تاكسي في الليل يا اخي، وتوا كي جاتني ليليا سهلتها الحكاية. باهي. عايش باباتي. اسمع. Oui. ما قلتليش وين الوطية؟ في المرسى. المرسى؟ رد بالك على روحك. باهي. شبيك يا حيا، لاباس؟ سليم عمل accident. شنو؟ اش صار له؟ الكوما. الكوما؟ معناها c'est grave الحكاية، شنو اللي صار؟ شنو الحكاية؟ والله ما نعرف، ما نعرفش ما نعرفش ما نعرفش. الطب ما قالوا لنا حتى شيء، فاطمة غادي انا قعدت. كيفاش ما قالوا لكم حتى شيء؟ معناها هو قالولنا توا شيء. شنو؟ بها باش نمشي tout de suite. رد بالك على باير، ماني ماشية ال clinique. خارجة توا؟ ايه، باش نمشي نقعد حتى مع فاطمة. شحالك؟ مدام شريفة، أهلا أهلا. Ça va؟ Ça va ليليا؟ شمس نتعرفوا. Enchantée. عايشة عايشة. اي بنات قوموا تلاولي بالجميعة من غادي. عسلامة. عسلامة. OK سوسن. شنو احوالك يا مزيانة؟ Ça va انتوما؟ Ça va عايشك. هذايا شميس اللي حكيت لك عليها. Enchantée, enchantée. تعرف ليلى ماكش باش تروح لما تعمل لي شطحة مزيانة كيفك. ان شاء الله. شنو ان شاء الله؟ ليه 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 عاد غششتني، لازمك تاخذ بخاطري. لا ليليا تحكي عليك وتعاود، قالت نجوى فؤاد في زمانها، كي انت تقوم تشطح تشد تركيبتها. Bon, c'est vrai que شميس مش مسيسة تشطح en public, mais ميسالش elle va nous faire un petit geste ce soir. اما شنو باش نشطح هكا؟ Mais t'inquiète, j'ai la tenue. فهمنا. يا للا ما تنسى شيء، قوم عمل لنا دوره وخليني انا نحكم. نمشيو loge ولا juste باش يا للا الدار الكل على ذمتك. يلا. اشربوا حاجة البنات، servez-vous. مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. كعيبه. شريفة. اسماعيل. يا حبي. وحشتني. وحشتيني. يا مرحبا يا مرحبا يا شيري. عزيزي. يا شيري الاول. والله ما ننساك. يزي ما شطحتني يا اسماعيل. احلى زينك ومحلى سهرياتك هاي. يعيشك يا عزيزي يعيشك. عندك الزين الكل وسهريات البنين. عندي كالعادة. عندي انت يا اسماعيل. وانت عشيري الاول. ايوه عندي كعبتين يقتلوا يا اسماعيل. الزين امان كعبتين يفتقوا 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 يفتقوا. يزي كالعادة. 24 carats. 24 carats. او خير كل يوم تحسن شيء. Bien sûr. قلبي بدا يوجعني. اوه لطف على قلبك يا اسماعيل، وانت عندك قلب يا اسماعيل تعدي فيها عليا. وين سرحت؟ ايش بينا نحن قعدنا ندزو كان في البيدق. دز البيدق وانا ناكل في البيدق. يا سيدي باهي. وين وصلت في الكتاب تاعك تو؟ هاني والله اسمع قاعد ننقش فيه. C'est pas évident راهو سي ابراهيم، ساعات نعدي نهار كامل نكتب جملة جملتين، وساعات في ساعة من زمان نكتب 4 جمل. Heureusement ثم الادب والشعر والكتيبه. تعرف في بالك بالنسبة لي انا sorte de thérapie باش نخرج شوية من الشيء اللي انا فيه والكرسي والحسرة هذه. عندك ولا عندي توا؟ عندي انا. اي وقتاش باش تنشر الكتاب؟ دوبا ما يوفى باش ننشره ان شاء الله. اي وقتاش يوفى؟ ياتك بيه يوفى. يعني انا ندزه في البيت حتى لين يوفى. لا ما تطولناش برشا عاد. باهي. ايه باش نعمل انا هذا؟ هاتك الحصان. ليه ايش؟ شنو هي الكعبة هذه؟ تبارك الله يا تبارك الله يا تبارك الله يا تبارك الله. جنة. هذيك هديتي ليك دكتور. على ذوقك. عيشك. اما سيسلنا عليها عادة نزلت نيو مش مستانسة بشي هذا. انتش قاعدة تعمل هي ما واخدة مهنا عاد ليه. خافش عليها تو نطيبها سلة سلة. قلتليش على اسمها. شمس. الشمس تحرق. تحرق. ريتي هجر. أمي فاطمة، أنا فهمت حتى شيء من اللي قالته لنا طبيب. في بالك أنا فهمت حاجة؟ ليلة كاملة هما داخلين خارجين يتفقدوا فيه، يعني محل هي شكريته. كان فما حاجة باهية قالتها لنا الطبيبة.